الخلاصة في الموضوع ده ان انا مش بقول لك ارمي الموبايل وشيله على جنب وركز في مستقبلك، لا انا بقول لك استرد الملل بتاعك علشان تنقذ نفسك من تعفن الدماغ. دايما خصص ساعة او ساعتين فراغ كده، اقفل الموبايلات واقفل الشاشات واقفل كل حاجة واقعد تأمل مع نفسك. حتى لو هتوصل للملل والزهق صدقني ده هيولد جواك الابداع. اتعود دايما لما بتعمل حاجات روتينية زي انك تتمشى، رايح تجيب عيش، واقف في الطابور، ايا كان يعني، ما تحطش في ودنك ايربودز وتقعد تسمع اغاني. استغل الوقت ده في انك تمل وتزهق ودماغك تسرح وتفكر وتبدع. لما تلاقي دماغك هنجت قوم اقف في الشباك 5 دقايق. وخد بالك ان مش بس الفيديوهات والريلز، حتى لو سبت موبايلك يعني كده لما تبعد عنها فانت سبت نفسك الملل الابداعي الايجابي وتبدا تفكر. لا كمان ما تنساش تقفل التنبيهات في وقت ما انت مركز في تفكير، لان التنبيهات دي بتشتتك. كل ما الموبايل بيرن رنه انت بتقطع حبل تفكيرك وتروح تجري تبص على الحلو الابديت ده. خلصانه يا معلم.